وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أخي الرسالة دي لخمسة مسؤولين من السودان، ده حاجة في رقبتكم دي هنا. نحن هسه والله جيت من السفر من الأبيض لكوستي، والله تعب شديد، ارتكازات ثقيلة، وحات الله بتاع السياحي بتاع العربية الملاك الشاي الركاب ده ما يدفع 5000 ما يفوت. انت في الارتكاز عندك 5 رواكب، 5 رواكب دي بس حاسمها من الأبيض لكوستي. والله بتاع السياحة جيت راكب معاه ده 350,000، دي دفعها 5 5 5 5. ناس عطبرة لا حول ولا قوة إلا بالله. كلامهم براون، كلامهم براون، وبالذات الارتكازات اللي في المصفى البيجاي ده، البوابة الجنوبية والبوابة الشرقية، عملية صعبة والله. وناس المصفى براون يفتحوا لك الباب ده كده، الدرج ده يدنقر يختشي يجيب الخمسة. حالة صعبة. ديل قالوا بيختشوا، الواحد بفتح الدرج وبيدنقر جوا ويقول لك راح اجيب. والله البلد دي ما تجيب فيها حرب الا ما تجيب فيها الرشاوي دي. شفت الرشاوي دي لو وقفت الحرب دي بتقيف. ونحن والله العظيم وغير الله في حاجة مرقنا مستنفرين في سبيل الله، درنا الموت عديد يقتلونا الدعامة دي نتفك من البلد دي. ليه ثاني الحركات اللي بيسووها فيها دي؟ يا أخي كبر من الطيور، تعال الساعة 2 صباحا الله يقطع الحركة يرجعك واقف شغال لنفسه. حالة صعبة، حالة صعبة. تعال كوبري سوبة هنا وحاد دين وإيمان، 5 ارتكازات لما تفوت الكوبري، 5 ارتكازات كل دول شغال، نقطة بس حقت عريس يا معلم، ما تنقط ما تفوت. فنان ده ترى بيقول لك دي شوية وزيدة كمان بكده. لا حطاب لا إله إلا الله، بيقول لك شغلك وسخان، نديته البين يقول لك شغلك وسخان. يا أخي لا السودان عامة شغله وسخان يا والي ولاية جميع السودان، يا ناس شوفوا شغلكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.